لو اجتمع إنس الأرض وجنهم على أن ينفعوك لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. ولو اجتمع إنس الأرض وجنهم على أن يضروك لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. ارتاح، ريح تفكيرك، ريح بالك، ريح قلبك، ريح نفسك، ريح أهلك، ريح المجتمع، ريح ضميرك شوي. رفعت الأقلام، رفعت الأقلام وجفت الصحف. كتبت عند الله. انتهى الموضوع. هد على نفسك. نعم الدعاء يرد القدر، ولكن أنت لابد أنك تسلم القدر لله سبحانه وتعالى، خيره وشره.